Salam alaikum. Donc on se retrouve pour le volet numéro 5 de la série de vidéos Hadia. قلت لكم عندي مشكل في التليفون سمحوا لي خاوتي, je ne peux pas vous faire des vidéos plus longues الله غالب. Et le sujet هذا est un peu délicat. Donc قلت لكم الله يجازيكم sur ma chaîne. Ne vous insultez pas. ترحم بابكم. Donc هادو les messages تاع هذا واحد يسب القبائل يسبوا ترحم بابكم السب هذا حبسوه. Donc on va essayer de crever l'abcès هذه au sein de notre communauté. تاع 11000 abonnés, رانا حين 12000 abonnés inchallah. ترحم بابكم. Donc dans le calme et la sérénité. Vous n'êtes pas d'accord avec moi, faites-le savoir gentiment et en essayant d'avoir un échange constructif et un dialogue. D'accord? Donc قلت لكم السيباراتيزم هذا مشكل عالمي. الروس ما كملتش, الروس عندها مشكل تاع السيباراتيزم, الترك عندها مشكل. كاع لي غروند ناسيون عندهم مشكل تاع السيباراتيزم. داكور؟ تجي اون فاكسيون. حنا في الجزائر كانوا ولا تشفاو ميم عند المزاب qui sont très attachés à l'Algérie ou sont infiniment algériens. خرج هذاك الموفمون تاع فخار ولا شفيتو القصه تاع فخار ومنا سيباراتيزم حب يدير بلاد ومنها. المهم هذا يعني سي pour vous prouver que c'est un problème global qui ne touche pas que l'Algérie. Donc نعاودوا نوليو لهاد الجماعه تاع الماك. الناس هذوما تاع الماك خاوتي. دوك الناس تاع الماك هذوما قال لي الانسان هذايا قال لي on fait pas partie du monde arabo-musulman, l'arabe n'est pas notre langue, ما نسحقوهاش, nous n'avons pas besoin منها. دونك نعاود نحكي لكم واحد المقوله الشهيره. الامام الغزالي الله يرحمه ويوسع عليه اللي كان عايش في قسنطينه, لو كونتومبوران الغزالي ماشي الغزالي القديم, سقساتو واحد لا جورناليست قالت له مسيو الدكتور باسكو سي ان دكتور, قالت له الدكتور الغزالي, قالت له ما رايك في اللغه الامازيغيه ليبوك؟ ريبوند لها قال لها اللغه العربيه قالها لغة الدين والقرآن, واللغة الإنجليزية لغة العلم والتكنولوجيا والتقدم. سؤال آخر من فضلك. إلى كوبي كور. كي حكمته أوف قالت له وعلاه تا سيتي هاد لي دو لونغ و تا با سيتي لي زوت لونغ و تو ما با ريبوندو على اللغة الأمازيغية. واش قال لها؟ قالها نورمالمون قالها نورمالمون نهضر لك غير على اللغة الإنجليزية باسكو قالها سي لا لونغ كي في افونسي لي ناسيون تكنولوجيكمون اي كاليتاتيفمون. قالها وعلاه هدرت لك انايا جبت لك على اللغه العربيه؟ قالها باسكو شغل حشمت. قالها لغه الدين والقران تاعنا, قال لو كان ما جاتش لغه الدين والقران قالها ما نهضرش عليها باسكو لغه سي دوفني اون لونغ اوبسوليت. خاوتي اذا تحب بلادك تافونسي ريالمون ولا تحب بلادك تولي من اكبر القوى في العالم, دونك لونغلي نا با بري سا بلاس ريال, ماشي فورسيمون في لادمينستراسيون, ستادير في الجامعات والمؤسسات التربويه وكولتورالمون عند الناس. l'anglais t'ouvre la possibilité de lire des publications les jamais تشوفهم بلغه واحده اخرى, t'ouvre la possibilité d'accéder à des universités, c'est-à-dire des boursiers algériens يروحوا يقراو في جامعات où les gens sont anglophones, anglo-saxons, d'accord. دونك تحل لك واحد البيبان في عالم واحد اخر, عالم التقدم. داكوغ, هذه حاجه منها. قالها الغزالي, قالها الشغل العربيه, قالها هضرت لك على اللغه العربيه جو لي سيتي باسكو شغل حشمت, باسكو اللغه اللي خيرها ربي للدين والقران, هذا ما كان. دونك سا فو دون لومبلور تاع ان فيلوزوف ودكتور في العلوم الانسانيه كيفاش يعني يشوف اللغات. قالها اللغه الانجليزيه لغه العلم والتكنولوجيا. دونك هذا الانسان اللي قال لي العربيه ما سحقوهاش وسانو سيرايا من ايفيكتيفمون داكوغ. يا سيدي نخمو معاك نروحو دون تا لوجيك. دوك اللغه الامازيغيه اللي خرجت لي نيو بربريست جدد هادوما كانوا حابين لغه اون لونغ دو ديالوغ, ان لونغاج دو ديالوغ, ستادير ان ديالكت. حبوا يرجعوه لغه, قال لك لازم نرجعوه لغه, لازم نديروا فيه دو لا غرامير دو لورتوغراف اي دو ليكسيك, نرجعوه ابروبرومون دي فريمون اون لونغ. لقاو روحهم في واحد المحزق, لقاو روحهم في مأزق. قال لك كيفاش نديروا؟ نكتبوه افيك لي ليتر لاتين بالا بالام بالال. ما جاياش, قال لك ما جاياش. قال لك شغل يضحكوا علينا الناس, يقول لك كيفاش راكم حاب ديروا لغه افريكان يعني دون تراديسيون افريكان والجيريان بحروف لاتينيه. قال لك نو, نكتبوها بالعربيه اور دو كيستيون. قال لك العربيه حنا اوني كونتر العرب. واش نديروا؟ بداو يبسطوا يحوسوا في التاريخ القديم الجزائري ولا المغرب العربي كاع. نحكي على الجزائر مي كاع كيفاش شكوبيستان ولا تونس ولا كاع قسمها كيف. بداو يحوسوا ما لقاوش دي تراس اكريت
تبعوني مليح واش راح نقول لكم. ما لقاوش دي تراس اكريت. ميم في لي رويوم نوميد اونسيان كنا تابعين الروم. ميم عند شكوبيستان ما يكتبوليش لي ميساج. فولوبيليس النور تاع شكوبيستان كان تابع الروم. فولوبيليس سيتي روما. دونك كاع لي زيكري مكتوبين باللاتان، مكتوبين بالحروف اللاتينيه. داكوغ. دونك قال لك كيفاش نديرو، قال لك هذه اللغه تاعنا كيفاش. لو سول دياليكت اللي كان ريالمون اون لونغ اكريت سيتي لو تاماتشيك تاع التوارق. دونك واش داروا؟ جاتهم اون ايدي، قال لك تيا التوارق في السود، الامازيغ تاع السود عندهم اون لونغ اكريت. كانوا عندهم ميم دي مانuscrits مجلدات ومن يكتبوها اللغه هذيك، لغه الشعر تاعهم والقصايد تاعهم كانوا يكتبوها. سيتي لا سول تريبو في كاع شمال افريقيا اللي تكتب باللغه، سيتي التوارق بالتاماتشيك. دونك جابوا التاماتشيك هذوك لي سامبوليك اللي تعرفوهم، الكاروات لي غون منا لي باغ تو، شافوا مع توارق عطاو لهم يعني لو ليكسيك والالفابي هذاك اكسبليكاو لهم، اي لون ترونسكري. قال لك هاي اللغه تاعنا اللي كانت اكزيستي بكري، بصح جيب لي بروف اكريت كاش حجره سكولتي بلا لونغ هذيا ابار عند التوارق ولا في السود الجيريا. في النور ما كاش، لا عند قبائل، لا عند الشاويه، لا عند حاجه واحده اخرى. هذه جو بو فو لاسوري et vous pouvez chercher et je mets au défi les gens les يجيبوا لي لا بروف du contraire. ça marche. دونك اللغه هذه لي سول اللي كانوا يكتبوها سي توارق. هذا الانسان اللي قال لي العربيه ما تصلحش، دكتور حنبابك اسكو انت تو ميتريز لو تاماتشيك، تعرف تكتب هذيك لا لونغ سامبوليك؟ نو. tu vas me dire non ولا تكذب. si tu me dis oui c'est que تكذب، ماكش ترقي نتايا. je pense pas que tu sois un توارق. وكاع ماشي توارق et en plus ماشي كاع توارق لا ميتريز، c'est les gens lettrés تاع توارق، les chefs de tribu و les guides spirituels تاعهم هما اللي يكتبوها تاماتشيك هذيا، يعني المغنيين تاعهم، الشعراء تاعهم. دونك اذا حبيت اللغه تاعك تولي لغه معترف بها دوليا و elle prend son poids naturellement vis-à-vis de l'arabe، تولي اتقل من العربيه واتقل من الفرنسيه واتقل من الايطاليه والاسبانيوليه وطلع، لازم لك العلم والتكنولوجيا. ماشي دير فيديو وتسب وتهضر من السنتورال تحتها وتقول لي باللي حنايا لا لونغ اون فا tu peux pas développer cette langue parce que vous-même vous ne la maîtrisez pas. ما تعرفوش تكتبوها. كيفاش حبيتوا تقريوها لنا وانتم ما تعرفوش تقراوها؟ فاقد الشيء لا يعطيه. Celui qui ne possède pas une science ne peut pas la transmettre. Tout simplement. فاقد الشيء لا يعطيه. تحب لغتك تطلع كي الشمس تولي كوم éminente comme un soleil ولا كوم les rayons du soleil اللي ما نقدروش نخبيوهم، لازم لك لي بوبليكاسيون سيانتيفيك، لازم لك تكتب لي روفي سيانتيفيك بلا لونغ هذيك، لازم لك تانفونتي دي نوفو ميديكامون، des nouveaux principes actifs للإنسانية تحقهم، des nouvelles machines pour l'humanité، des nouvelles machines utiles. لازمك دير دي بروسيدور جدد، لازمك تجبد علوم جديدة. كي تولوا يجوا عندك الناس والعرب eux-mêmes يجوا عندك يقول لك جيمغي بيان اكيرير لا سيونس، تقول له يا خويا انايا ما ترادويزيش، هاو تاماتشيك اقراها ولا دخل في الحيط. تما tu vas obliger les gens يتعلموا لا لونغ تاعك. كيفاش العربيه خرجت ماشي بالجزيره العربيه في هذاك الوقت الزمان كي كانوا العرب الو ابونجي، خرجت وتعممت في العالم باسكو كانت لغه العلم. كانت الناس لي سول بيي اللي فيهم الجامعات سيتي بغداد، دمشق ومصر والقاهره. كانت الناس تجي تقرا، لي زوروبيان لي زيرودي اوروبيان كانوا يجيو يقراو عند العرب. سي بور سا العربيه تعممت. العرب l'astrolabe pour maîtriser et utiliser l'astrolabe fallait connaître la langue arabe، مكتوب باللغه العربيه. دونك اذا حبيت بلادك تطلع واللغه تاعك تطلع والثقافه تاعك تولي ايمينونت وتتغلب على هذه العربيه اللي ماكمش حابينها، يا خويا عمروا الجامعات au lieu de remplir les rues. والسلام عليكم.